السلام عليكم. حابة نهضر لكم على نقطة مهمة في الخياطة. ديما نقول لكم الخياطات كيعلموكم الاصول تاع الخياطة، يبداو لكم بالمقاسات، يبداو لكم كيف تفصلوا، jamais ينعتوا لكم على الماكينة. انا شريت الماكينة هذه كابا مليحة وصحيحه. راح نهضر لكم اليوم على نقطة مهمة، كيفاه تخدمي، كيفاه تثبتي الخياطة تاعك باش ما تتفتقلكش. شوفي كل ماكينة كيفاه مخدومة، عندها الحاجة اللي تثبت بها. هنا R نهبط باش تثبت لي الخياطة في تلك الماكينة. من بعد كي تعاودي تخيطي ترجعي الرقم اللي تبغيه. حبيت ننصحكم، هي كل machine كيفاش تولي للنقاط هذو، كل مرة نعطيك نقطة تولي ليها في الماكينة تاعك، مع تجي تبداي تتعلمي تخيطي بعدا، لانه النصايح هذو انا ما لقيت ولا حد مدهم لي، وحدي تعلمتهم. قداش من مرة نحل ال machine، نحلها ونعاود نركبها وحدي، الى ان اكتشفت الامورات هذو كامل وما عادوش عندي مشاكل في الخياطة.